عاملين ايه يا حبايبي؟ اتمنى ان انتوا تكونوا بخير. ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم مع بعضينا على فكره القدمه ذات الورانيه. تعالى بس نفهم مع بعضينا يعني ايه قدمه ذات الورانيه الاول وبتعمل ايه، وبعدين نشوف المسائل الراجل ده ممكن يجيبها لي ازاي. اولا القدمه ذات الورانيه دي ممكن نستخدمها في قياس قطر كوره. ازاي؟ احنا مثلا هنجيب كوره هنا، نحط الكوره هنا، بنزنق الكوره او بنحط الكوره من الجنب ده. الجنب ده اسمه زالق متحرك. الزالق المتحرك ده يا معالي الباشا بيعمل ايه؟ الزالق المتحرك ده بيقعد يروح يمين وشمال يروح يمين وشمال لحد ما يقعد يقرب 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 لحد ما يوصل للكوره. كده يبقى انا بالبلدي حبكت الكوره، حبكتها زي ما باينه كده في الصوره. فاللي هيطلع من هنا ده اسمه القطر بتاع الكوره. علشان كده الشكل اللي قدامك ده بيجيب لي قطر الكوره. طب يا هندسه اجيب القطر ازاي؟ يعني اجيب القطر ازاي؟ والله هو في نوعين من المسائل، في نوع بجيب لك دايره كبيره ودايره صغيره زي ما باين كده في الشكل اللي قدامك، وفي نوع تاني بجيب لك دايره واحده. تعالى بس اقول لك لو الراجل جاب لك دايره كبيره بنعمل ايه؟ صلي بينا على النبي الاول. بص يا حبيبي، لو انا جبت لك دايره كبيره بنعمل علامه زائد. نمسك الدايره الصغيره دي يا باشا ونضربها في 1 من 10. يعني هنقول الدايره الصغيره، الدايره الصغيره الرقم اللي في الدايره الصغيره هضربه في 1 من 10. حلو حلو يا باشا. طيب، طب بالنسبه للدايره الكبيره اعمل ايه؟ اشوف ايه هو الرقم اللي قبل الصفر مباشره، الرقم اللي قبل الصفر مباشره وناخده. يعني ايه يا هندسه؟ عايز افهم، بس عشان تفهم لازم تصلي على مين؟ على سيدك النبي. بص يا حبيب قلبي، دلوقتي انا معايا ادي المساله اهي. الدايره الصغيره بسته مكتوب عليها 6، يبقى انا اروح قايل ايه؟ 6 في 1 من 10 عشان ده ملي فبنضرب في 1 من 10 زائد. دي بالنسبه لي مش 2، دي بالنسبه لي 20، دي بالنسبه لي مش 3، دي بالنسبه لي 30. ليه يا هندسه 20 و30؟ عشان لسه قايل لك ان انا بشتغل بالملي والكلام ده كله بالسنتي، فانا بضرب في 10 علشان احول من سنتي لملي. فده بالنسبه لي 20. طيب ده 20 يا هندسه تمام. 21 يا باشمهندس، 22، 23، 24، 25، 26، 27، 28، 29. بص الصفر اهو، الصفر اهو. ايه هو الرقم اللي قبل الصفر على طول؟ الرقم اللي قبل الصفر على طول اللي هو 29 اهو. اوضحها لك ثاني اهو. الرقم اللي قبل الصفر على طول اللي هو 29. فيبقى هنا 29. فيبقى 29 زائد 6 في 1 من 10 يبقى 29 و6 من 10 ملم. سؤال تاني لو انت ما فهمتش معايا، لو انا جبت لك ادي دايره صغيره اهي وادي دايره ثانيه اهي، دايرتين اهم يا عم. معلش دايره معاقه بس ما علينا، دي 7 مثلا حاجه عامله كده مثلا، وادي هنا 5. ورحت قايل لك ايه؟ عندنا ادي هنا صفر كده اهو، ادي هنا صفر. الصفر في الحته دي هنا، بص بص هنا صفر هنا. عايزين نقرا الرقم ده يساوي كام؟ اروح انا اعمل ايه؟ اروح والله قايل علامه زائد. 7 اضربها في 1 من 10 زائد دي بالنسبه لي مش 5، دي 50، 51، 52. الصفر ايه الرقم اللي قبل الصفر؟ 52. يبقى دي هنا 52. 52 زائد 7 في 1 من 10 ب 52 و7 من 10 ملي متر. فده لو الراجل كان جايب لك كام دايره؟ كان جايب لك دايرتين. طب لو الراجل بقى راح جاب لك حاجه بالشكل ده، دايره واحده، هتعامل ازاي مع الدايره الواحده؟ صلي بينا على النبي. تعالى نبدا الاول بالسؤال اللي تحت. بص يا حبيبي، اول حاجه احنا لسه متفقين مع بعضينا ان ده بالنسبه لي مش 2، ده 20. طب ده الصفر اهو، الصفر قبل ال 20. ايه الرقم اللي قبل ال 20 على طول؟ 19 زائد. بص بقى، هتلاقي الخط ده مش ملتصق مع الخط ده، الخط ده مش ملتصق مع الخط ده، الخط ده مش ملتصق مع الخط ده، الخط ده مش ملتصق مع الخط ده. هتلاقي الخطين التصقوا مع بعض او يعتبروا بقى نفس الخط، هتلاقيه عند الخمسه. يعني هتلاقي الاثنين ملتصقين مع بعض او على نفس الخط عند الخمسه. يبقى نقول هنا زائد 5 في 1 من 10، فيطلع معايا بيساوي 19 ونص ملي متر. يبقى هنا خدنا الرقم التصق مع بعض فين؟ عند الخمسه. يبقى 5 في 1 من 10، لسه قايلين الدايره الصغيره نضربها في 1 من 10، ما دي تعتبر بدل الدايره الصغيره. طيب سؤال تاني اهو، دي بالنسبه لي مش ب 2، دي ب 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26. الصفر قبل مين بالظبط؟ الصفر قبل ال 26، يبقى دي 26 اهو يا هندسه. ازاي؟ هنشوف بقى امتى الخطين يلتصقوا مع بعض. هل الخط ده التصق مع ده؟ ده التصق مع ده؟ ده التصق مع ده؟ هتلاقيهم التصقوا مع بعض هنا. بص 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 ايمن عند 3. يبقى زائد 3 1 من 10، هيطلع معايا بيساوي 26 3 من 10 ملي متر يا باشمهندس. يبقى يطلع معايا الاجابه صح. لو انت كده بصيت هتلاقي الاجابه الصح بكام اهي، 26 3 من 10. اتمنى يكون الفيديو مفيد، وربنا كده يوفقكم ويكرمكم ويشد حيلكم، وان شاء الله كده اشوفكم في احسن حال. بالتوفيق.